السلام عليكم. السلام عليكم. السلام. صحيت عمي كريمو. مرحبا. واش راك يا حبيبي؟ واش راك؟ ça va لاباس؟ هذه غيبه كبيرة سيدي. يعيشك اخويا، الله يا ايموني توحشناك. انا ثاني والله توحشتك، الله يباركك. وليت في المحل توحشناك ما شاء الله. مرحبا بكم. انا هنا ال panneau ça y est هو الاول، بدينا به هو الاول. سنكوش يكون هنا موت لهيه. صحيح. هاي هكا خير في الحوين تاع ربي يبارك ما شاء الله. ولينا حتى البيتزا ولات تستخدم هنا بعد يا جماعة. هاي اروح اروح. بيتزا ولا تستخدم هنا يا جماعة، وراكم تشوفوا الله يبارك ما شاء الله. حنا صح يقولوا خامجو بنين، بصح حنا نضيفوا بنين بربي ان شاء الله. مفاجاة، كلشي يفاجئكم بالطياب هنا. الله يبارك. بسم الله ما شاء الله. الله يبارك. شوف شوف شوف. هالا. الله يبارك الله يبارك. هاي البرمجة جديدة. شوفوا يا جماعة. وعنده بزاف من اللي حله. وراكم تشوفوا في ال matériel زيمه. الله يبارك. شوف الله يبارك. انا نعت لك اخويا كلها تمضيف بنين. الله يبارك ما شاء الله. شوفوا يا جماعة بعينيكم، ماش كيما نقولوا حنا. شوف ها، شوفوا الله يبارك. الفرينة جديدة. ها شوف بسم الله ما شاء الله. شوف الله يبارك. اسمع، هذه قصعه، هذه وهذه وشي واسنكوشي قصعه بيتزا، هذه قصعه، هذه دوايره، هذه هذه الله يبارك. انت والحباب هذه كلها قصعه تاع الشخشوخه. هاي الله يبارك يا جماعة، راكم تشوفوا في الخدمة. ان شاء الله. ومرحبا بكم. ومرحبا بكم عند السنكوشي، ويقول لكم مرحبا بكم. وكل هنا وموت هنا بعدا. درك عندنا لي تساع وين نخسلوا وين ندفنوه. مرحبا بكم. ها الاخ عبد الوهاب هذا هو الصانع، الله يبارك ما شاء الله، ربي يبارك فيه ان شاء الله.